السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع سرعة القذف. سرعة القذف دي هي عبارة عن نزول المني أسرع مما يجب. يعني إيه أسرع مما يجب؟ يعني في أول دقيقة من العلاج بينزل المني بدون أي سيطرة، وممكن يكون قبل الجماع أو في بداية الجماع. طبعا المشكلة دي بيعاني منها من حوالي من 10 ل 30% من الرجال. يعني إذا هي مشكلة بيعاني منها ناس كتير قوي، لكن قليل منهم اللي بيروح للطبيب علشان يطلب المساعدة الطبية. طبعا المشكلة دي كمان بتعاني منها السيدات، لأن طبعا الزوجات نفسيا بتتعب من المشكلة دي، لأن هم ما بيوصلوش للذروة، وبالتالي ده بيأثر عليهم نفسيا، وفي مشاكل بتحصل ما بين الزوج والزوجة، وممكن ده يؤدي إلى الطلاق. طيب بالنسبة للمشكلة دي إيه هي الأعراض؟ زي ما قلنا الأعراض هو نزول المني في أول دقيقة من العلاج وبدون تحكم، وفي نفس الوقت ممكن المشكلة دي تقعد 6 شهور أو أكتر. طيب بالنسبة أسبابها، الأسباب لغاية دلوقتي غير معروفة، ولكن الأبحاث مستمرة في إيجاد الأسباب بتاعت المشكلة دي. لكن من أهم الأسباب التدخين والإفراط في التدخين، أو التوتر والقلق. التوتر العصبي من أكتر الأسباب اللي بتعمل المشكلة دي. كذلك الجفاف، الناس اللي عندها جفاف وما بتشربش مية كتير بيبقوا متوترين شوية وبيحصل لهم المشكلة بتاعة سرعة القذف. كذلك لو في مشكلة التهابات مثلا في البروستاتا، أو التهابات في مجرى البول، أو إذا كان المريض ده عنده القلب، أو إذا كان المريض ده عنده ضعف في الانتصاب، كل المشاكل دي ممكن تؤدي إلى سرعة القذف. زي ما قلنا في مشاكل كمان ممكن تحدث نتيجة نشاط في الغدة الدرقية، أو نتيجة أدوية معينة المريض بياخدها. كل الأسباب دي ممكن تؤدي إلى سرعة القذف. طيب أيضا في بعض الرجال عندهم حساسية، أو حساسية في الجلد بتاع العضو الذكري. يعني أول ما بيلامس الأعضاء الجنسية للزوجة بيبتدي على طول يحصل نوع من أنواع القذف المني. كذلك سرعة القذف دي ممكن تيجي بطريقة فسيولوجية. يعني لو الزوج مثلا كان مسافر فترة بعيدة ورجع من السفر مثلا، فبيحصل في بعض الأحيان سرعة قذف. طيب أيضا لو في خلل هرموني، احنا قلنا الغدة الدرقية ممكن ايضا تكون في التهابات قلنا في البروستاتا، دي من ضمن المشاكل اللي ممكن تحصل في موضوع سرعة القذف. طيب عوامل الخطورة. عوامل الخطورة ان المريض ده يكون عنده ضعف في الانتصاب. لما يكون عنده ضعف في الانتصاب، وبالتالي هو اول ما بيحصل الجماع بيحصل سرعة قذف مبكر، او يكون عنده ضعف في عضلة القلب ومحتاج علاج، وبالتالي هو اول ما بيعمل جماع بيحصل سرعة قذف. طيب التشخيص، احنا بنشخص الحالة دي ازاي؟ لما بنلاقي مثلا مريض بنسمع التاريخ المرضي بتاعه، بنشوف عنده القلب ولا لا. اذا كان عنده القلب بيتعالج، اذا كان عنده التهابات في البروستاتا بيتعالج، اذا كان عنده مشكلة عامله له جفاف زي مثلا عنده سكر مش متظبط بيتعالج، اذا كان في عنده مشكلة في البروستاتا بيتعالج. كل الاسباب دي هي، اذا كان في قلق او في توتر بياخد العلاج على اساس ان احنا نقلل التوتر. اذا كان في مشكلة اجتماعية مع زوجته، في مشاكل مع زوجته، بنحاول بقدر الامكان برضك نحل هذه المشاكل. كل الاسباب دي كلها نحاول بقدر الامكان نحلها. وفي وسائل تانية بنحاول بقدر الامكان نعلمها للزوج
مثلا نحاول نقول له مثلا شتت انتباهك اثناء الجماع، بحيث ما تفكرش في الناحيه الجنسيه. او تحاول بقدر الامكان تحط رجليك رجل واحده على البلاط اثناء فتره الجماع، بحيث ان انت تركز في رجليك. او تعد مثلا ارقام معينه، او تضرب ارقام في ارقام، بحيث ان انت تشتت تفكيرك من الناحيه الجنسيه، عشان ما يحصلش نشوه عندك مبكره. او نحاول بقدر الامكان في تكنيك معين بحيث ان هو يضغط على مقدمه العضو الذكري بتاعه، او مؤخره العضو الذكري بتاعه، او تحت الخصيه، تكنيك معين على اساس ان هو يقلل من سرعه القذف. في بعض الاحيان ايضا بنلجا لان احنا ننصح المريض باستخدام واقي ذكري، او في بعض الاحيان بندي كريمات مخدره، او بندي رش مخدر. في بعض الاحيان بنقول له غير اسلوب او الوضعيه بتاعه الناحيه الجنسيه. يعني لما يغير الوضعيه بتاعه الجنس ممكن يحصل تاخير شويه في سرعه القذف. كل الحاجات دي كلها طبعا في بعض الناس بتاخد ترامادول، ولكن احنا بننصح بان هو لازم يكون تحت استشاره الطبيب. ايضا في ناس طبعا بتاخد ادويه للاكتئاب اللي هي قصيره المدى. طبعا دي برضك مفيده في بعض الاحيان زي الدوبوكسيتين، وده اساسا لازم يكون برضك تحت استشاره الطبيب. ايضا بندي تدالافيل بجرعات صغيره فتره شهر ولا حاجه. ده بيحسن جدا برضك من القذف المبكر، وده طبعا يعني تحت اشراف الطبيب. لازم المريض دهوت ينتبه لهذه المشكله. زي ما قلنا المشكله دي ممكن تاثر على علاقته بزوجته، وبالتالي المفروض ان هو يلجأ للطبيب لحل هذه المشكله، والطبيب بيشوف ايه العلاج المناسب للحالة بعد لما بيكشف على المريض ويسمع التاريخ المرضي. وممكن يعمل تحاليل، يعني ممكن نعمل له اختبار التستوستيرون في الدم، لأن ممكن يكون المريض ده عنده ضعف جنسي. كل الحاجات دي كلها ممكن يكون عنده خلل في الغدة الدرقية، فبيعمل اختبار للغدة الدرقية. ممكن يعمل تحليل بول، لأن ممكن يكون ده عنده التهابات في مجرى البول. ممكن نعمل اختبارات أخرى بحيث إن احنا نطمن على المريض. يعني ممكن نعمل له رسم قلبه كده بحيث نشوف، او موجات صوتية على القلب نشوف كفاءة القلب اخبارها ايه. كل الاجراءات دي بتعالج وبتحسن من سرعة القذف. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.